السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المشاهدين القناة الحسين مالوغ اليوتيوب أرزق لهم تسلم دور يضني. المناسبة الفيديو دي قالت هي القضية اللي متنين ميد العكس. أنا كيتيني بنادم إلا داري العكس. خاصة غير خاصة غير القضية ديال الزواج. العدد نتفرخين أيا كيتيني أنا ودين كي سبحان الله العظيم حتى كان العدد ديال الخطباء اللي راه يخطب الكل تقبال نار كيغنى نوخر كيقول نفرح لنا ذا الياكس اللي تيعكس غير ورسول تاهل. كذلك هاد الدراري العدد راه كيديني كيف تيسقل السيدات غير نقول له سقل غنغيد فتوخ صافي اللي كله سقدا اعكس غير نعكس غير زيد عليها ماشي الزواج كذلك الامور كذلك الدنيا راه كيتيني بنادم الا دارس العكس. زيد مثال راه كيتيني فتي هاد قطوات الغرضاء بحر دي غاد سودو الطوبيس افيقتين بحر يزري فتو غاد خدم خرا خدمت اش غنني غير بيت كوني خصك راه خدام نيتو في ديال السيد ايمي كاسنتعطلت بحر نستخدمي كتيني ديريكت كنستخدمو ولا يبقى قولك تفيدا تعدلت كرا الوراق غماني تدو تعدل ديك السريت كنتاش كنت انت سنه تعدل شهاده السكنه تاش كنا تقصد غوم غار اننا كتو فيتي بحر يدا ما هذا هو غايا شتي تا كتغلي غير لهم غار فيتي ندا غنانك غاكو بحر يدا اما سنغي يا العدد الحوايج توقعوا انت كرا قالت انا يوميا مسك الصباح كيخطروح انا تبينت بانه لا داز كرا العكس راه قلت لي لا داري العكس الله يحفظ ربي الحاجه الناس دير تعكسي ولا تيسار ولا الناس ديغا في غنام غاره في غنطوبيس دغيا اش كيد السيد يا سي ولا كيد اللي تعول غياسي اش كيد غواني عليك راه ندوري قتينا زايده ديالك تينا ويا ويتي نستقمي ولا تيسنت المسائل الى درجه تعبر ميدن الجماعه كله اللي سنا الفلاس تعبر نسيا هو المساكين التيني راه كيتيني تسنكي يغدي يغسل البحر راه تينا في غير قور زعما غير الاول يمكن ولا تا تقبل العقل زعما غير كاين كاين اللي دار عكس زعما راه تقبل العقل يدوس البحر يغداش تعكس القضيه يدين عكس البحر يفيتيني قور ولا يمكن يقار البحر ولكن انت راه كيتيني زعما كاتيا المثال انه العكس داري يقا 200% يغدي يغسل البحر تينا في غير قور كله زود غايه غيلا انا فلاش نجاوب غير الفيديويا باش ميت باش بنادم اللي موت تبان الا دارت العكس يموت مطمئن يسن ما تقال ما يقال عكسا يزي سيكاك العكس انه تستعوز سنتاس المسائل عوج نتاس كلشي يغدغاني كاع عادي الى درجه انه البعض ميد مساتين راه كيتيني كي الحمد لله كي غيان بنادم يطيع ربي تزلقت زاليتين وغلوق تذكر بدا حدان اسكر الصدقات اسكر ربما ريتيني غير كادي سنيتي صحا كاني غدا انه اذا كايتيني تسكر ربما اشكو ما يمكنش لا يمكن ابدا واللي تصدق غنوقت اللي تزير ميدن دائما الوقت اللي غنيو فاكرين ما سي تزير يبدا سي تعاون ديال سي قداس المسائل لا يمكن ابدا تحسن المسائل اي لا يمكن تلقى السنه من سنن الله في الكون السنه نربي تلقى زود المط زود القاعده تلقى كله يعني من يسر عن معسرين يسر الله عنه كله ما يتسرني من المسائل لا بدا تيسر بالمسائل لا بدا الحاجه الناس يدا يجي تسالو الترجم يعني ربما العدد ميد انا كنتيني نكينا اسكر الخير نكينا اسكر الخير ولكن تيتفيت ولا تسكر حقيقه اما كله ما يتسر ميد المسائل هل المسائل تتسر مزيان راه زسكر الحوايج يضني غير الجواب بعض ميد راه تبين بانه يسني داز تعكس لو انت وراك داز تعكس مزيان ملي كتلقى النقطه هاد اللي فرنسا والغيله النقطه اللي زوارن الجواب اللي زوارن اللي خصاو العلماء ما تيقان اننا كوديات الحاجه بعدا غموما ما استيقان اول حاجه خصها يحاول اما يحرص على ما ينفعك لسيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم قال الحديث انك الرسول صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي المؤمن اللي قوان خير من المؤمن الضعيف يفهم من المؤمن اللي ضعف قول له انك عكسنت المسائل عكسنت له القوي ولكن انك عكسنت لي في التيم ما غادي السن المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف وفي كل خير انك وفي الا كل كيسن الخير انك الرسول صلى الله عليه وسلم يحرص على ما ينفعك ما غتسكت غير لك كل ينفعك ما غتدو تعدل المسائل تقدي تغير تدوس الخدم تتهل يحرص على ما ينفعك واستعين بالله ضل ربك كيعاون صافي ها انت اللي زوارن انك الرسول صلى الله عليه وسلم فان اصابك شيء يغدي ربي تما غتسكت كل الاسباب هاد اللي سنيت تفتوت تفيت المسائل ورقدانت انك الرسول صلى الله عليه وسلم فلا تقول لو هادوك اللي تيكون يد الله اللي ودوش كيخشيو بكري راه الصوت الطوبيس يكون يد الله اللي واش راه تخدم غير تيخدم هو يكون يد الله اللي دي غتسقل السيدان وتا تيسقل غوان راه يتقبل يكون انك الرسول صلى الله عليه وسلم هادوك تينيت لو انك لونت كاع من عمل الشيطان غير كذا فكيتيني الشيطان كيديرك العكس كل ما يوقعت يكون يد الله اللي يد الله يكون يد اللي دير يكون يد اوه انك الرسول صلى الله عليه وسلم هادوك تينيت يكون انك يكون لنا تلقى جماعه الشيطان مثلا زدتينيت مثلا زدتيني غندو فيت الطوبيس يدا تفتنا مغاري اخوه تفتن البحر يقور تفتن انك الرسول صلى الله عليه وسلم يختم ماغت تحرصت فغالي راه كينفعو انك يوقعني مساكين انك قول قدر الله ما شاء فعل غوين قال لا قدر ربي سبحانه وتعالى
يقدرك ربي وتهد السيدنا، يقدرك ربي وتسد الطوبيسنا، يقدرك ربي وتخدم خدمتنا، يقدرك ربي داك وانو تميكير دوم غير على هذا تسكن هاكو دان راك تعلى 3 ايام يقدر 4 ايام كرديس تميكير، يقدرك ربي اتسدو تينبو الطاكسي تخلص سي غراد نس تعاود داكتور اذا كي داغيا ناضني صباحا دخلت داغيا نبو الطاكسي ناضني كران 4 ديال بو الطاكسي هذا سنت في كل رزق رسن كله غاني قال قدر اتزيك يسلا قدر ربي وكان غير داغلا الفرق كرسي ميدن يا نرسي تبان غاني قال كل العكس يا نرسي تباني قال اقدر ربي سبحانه وتعالى انه كان ياش كايفين طوبيس دري انك الا كيس الخير يفتح يسجل كرايات الناس وتقي انك الا كيس الخير اش كيتكراني يسجل توري انك الا كيس الخير قدر الله ما شاء فعل غوا في الجيج بدا وراس تبان لنا داس العكوسي انا ظنين انك كله غينعكس مزيان. النقطه اللي زوال راه دريت النقطه ديال السند. النقطه ديال السند ما سقيسنا العلماء ان نقيس يجب على المسلم ان يوقن بان الامور كلها بيد الله امو من خصها تدرسي لليقين بان الامور كلها تخوف ربي سبحانه وتعالى انك فلا مانع لما اعطى ولي ما ذاك يمنع غير اللي راكي في ربي ولا معطي لما منع ولي ما رديش كذاك ديال وركاز ولا دام ديال وركاز ولا دام هذاك ديال تسليت ولا داك ديال خدمت ولا معطي لما منع يختف لك من ربي سبحانه وتعالى ولا رد لما قضى ولي ما راه النيران القضاء ربي يغفر لك يقدرك راه المصيبه ولي ما راه النيران وانه ما شاء كان هان ربي غير اللي راه اريلي وما شاء لم يكن غير اللي وريري يمكن يلي. ومن ذلك الفشل والنجاح. الفشل النجاح انك يختفشلت إرى ربي سبحانه وتعالى تفشلت يختنجحت ربي سبحانه وتعالى إرى ذاك تنجحت. إن الرسول صلى الله عليه وسلم كل شيء بقدر كل ما قالت الحاجة تلقى القدر حتى العجز هو الكيس حتى خديتها مع كازيك تعكست فكره الحاجه ورتنكرت تسكرت ورتنكرت تدو تسدو الطوبه اللي ختينتو في تزري ورتنكرت تفتو تسدر غوان غل خدمت اي اللي ختينتو في تزري ورتنكرت تدو تسجل السيده اي اللي تسجل الميدن حتى العجز الكسل انك الرسول صلى الله عليه وسلم قال القدر ربي يقدر فلاك تعجز تكسلت باش تزري باش فلاك زرينت مثلا يعني غينو لي العكس ان فكل شيء بقدر وحكمه يدبره الله سبحانه وتعالى. كل ما قالت الحاجه الطوبيس ولا غير خدمت ولا غتسليت ولا غيسلي ولا غير البحر ولا كل شيء بقدر ربي تقدر كرا قالت الحاجه الحكمه نس كرا قالت الحاجه الوقت نس يقدر كي لا لمانا هنا تفجيشت مزيان انزريش النقطه ظني الجواب يظني النقطه ظنين ان نقيس العلماء ارتيلي نطلب بعض المرات يعني في احيان كثيره بزاف المرات تفيت النفس بنادم تعلق سكرا الخير ترى الخير الناس يوقع انت فيصرفها الله سبحانه وتعالى عنه اركني ست ربي في الخيران اللي في تماغتك هذاك يوقعوا ادركي لي الخيران اركن فلاسي ست ربي علاش لكني ستي برحمته وحسن تدبيره رحمتنا ربي فين ستي افطر وانا الدار موريلين افن فلا مي ستي ركازنا افن فلا كي ستي خدمتنا رحمتنا ربي الحسن تدبير نس انتني قال المدبر الحكيم قال الحكيم قال المدبر السن دروان نسامو الخدم ولا متنف السن ركازنا يعني الاتهال كله يسامو يخدم السن كي الاتهال السن خدمتنا يساكور تخديم انت سبحانه وتعالى اي السن إنك وبعض الناس لقصر نظرهم البعض مدني غير السن بأنه ربي قال حكيم قال مدبر انتني السن الحكمة ما لا اللي غير السن مدناد يعني لا يشعرون أن النعمة في المنع أحيانا تكون أعظم مما تكون في العطاء ولا تحسون مدناد بأنه النعمة مقورنة استيقان يغاكي من ربي الحاجة يعني غاكي من ربي الحاجة اللي تريد تختارنا قال النعمة مقورني كفاك ثم كذلك غاكي فات الحاجة اللي ورتريد غواني قال العطاء اللي باريف ولكن فيك ربي وكان علاش اشكر ربي سبحانه وتعالى القران الكريم مسينا ان ربي القران الكريم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم انك ربي عسى بعض المرات ورتكريمك ورتريد كرا الحاجه ورتريد كرا الحاجه التسكير انك ربي لا قيس الخير وسول تريد تام غاتنا درك تغاما وسول تريد يعني اركازنا اللي كميسكن وني طيبه بامدينا مورت الطين والو يشكاد سولي يسكلك مسول وسول تريد خدمتنا ولكن انت تدرك الا انت تفلكش بزز انت تخسر تخدمت غير كان قال وعسى ان تكرهوا شيئا كي تكرهش تريد وهو خير لكم تفيتني الا يكسر الخير خدم غارتنا الا يكسر الخير غير خدمتنا الا يكسر الخير اما سكننا الا يكسر الخير اما طوموبيلنا كذلك وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم انك ربي عسى بعض المرات انت في تحب بيتك الحاجه يا تسيداتناك غدا دري غيتيهل يعني ولا كذلك تنيك نكري تروا عزان دري تروا ولكن إنك ربي سبحانه وتعالى وهو شر لكم إلا ونلقى الشر ما نكزاس رسول نيت كي تعكسي القضية يغن فلاك يستي ربي الاتهال يستين فلاك خدمتنا يستين فلاك تام غارتن يستين فلاك سكننا
انك وهو شر لكم. شكون اللي قيس الشر؟ ورات النت كاين العكس، رات النت لا يقيس الخير. قدر الله ما شاء فعل. ما سيدنا ربي غير الايه ان قيس والله يعلم وانتم لا تعلمون. والله يعلم هان ربي يسن ما غاك الا الخير وانتم لا تعلمون. كون نينو تسين ربي اي سن دروا اسام كيسنوا لي الخير كمينو تسين ربي يسن قال العالم الا دارس العلم يغرى المستقبل يسن ما دام سكر دروانا وانتم لا تعلمون كمينو تسين ربي اي سن لي التهالي سام كيسنوا لي الخير ولكن كمينو تسين ربي لا يسن لخدمتنا يسقسوا لي الخير ولكن كيور السنت. ربي يسن فرنسا اللي تسدو تيغد الميريكان تما غد الوراق ورجاك عدين انت يسن يسقسوا لي الخير ولكن كيور السنت. يعني انه والله يعلم وانتم لا تعلمون. وانا يسن بانه والله يعلم وهو لا يعلم وراسو لي التاني عكسنت المسائل عكسنت هي اوهو اريتيني يقدر ربي غير اللي راه يسكت اللي يقيس الخير. ربي سبحانه وتعالى الحاجات اللي دايسني قال لي يقيس الخير يبدا في الجيج وسرد انت راه كنا لا داري العكس. انذريس النقطه يضني غير النقطيات كاع مهمه. اركستيني العلماء يخصها تسنت يزد الفشل اللي تفشلت الدراسه ولا تفشلت الاتهال ولا تفشلت تماس الخدم ولا تفشلت اي حاجه كتفشلها كورت قد وتستوى انك غدي غاك توقع عند بزاف المصائب انك كورت كيخت الدليل بانه يسكيكره ربي وهو لا نبي عليه الصلاه والسلام اللي يعني انت في درس نكره المصائب درس نكره الحوايج اللي خصها تقدين ورقدانت. سيدنا يعقوب يدرس من يوسف مس ويناس تروانس يوسف في ظرنا مسوانو يمكيوش كدغوانو يمياو الدغيق العبد ميكي انك غير تقول زوج الفشل اللي زريت كي قال الفشل انك يولي انا مؤمن يوم ربي سبحانه وتعالى ليس دليلا على ان ربي كرهت. ماشي ربي سيكره يعقوب ماشي سيكره سيدنا يوسف تقول لي وقع كان اوهو يساكت هي ربي سبحانه وتعالى يكرر المسائل اللي غاك اللي فولكي غير فهمتو في كله غير اللي يوقع سيدنا يعقوب سيدنا يوسف الا كيسي فولكي مقورن يقاسوا للنبي يمز كله سول مصر مزيان. كما ان النجاح كذلك وليت نجاح نين داس الفلوس كوتنين ماشي استحب ربي بالعكس. قارون فرعون غاينا لا داس نقول له ولكن غلخر يغرقش الفرعون غلخر قارون يخسف فلاس ربي الارض. يعني هو دوري قد دليلتني تعكس الدليل المسائل يقاد الدليل سيكره ربي هو ارتعبات تتزلط غاينا كله ما يقاد الدليل يقاد الدليل بانه سقس الا الخير مزيان. فلهذا انك العدد ميد فشل نختاد نجح نسول العدد ميد نجح غير العدد الحوايج فشل نسول ادور التينيتو هو انكي عكسنتي المسائل مزيان. نزريش نقطه هذني النقطه اللي قران يقات انه تظليت الاستخاره ما تقاد زليت هاد الاستخاره ربي سبحانه وتعالى يفيق سنات النقاط تنسكري غير نسكر كل الحاجه اي حاجه راه تسكت غير حياتك راه تسجلت ولا راك ميسجل كرا ولا راه تخدمت ولا راه تفتت التقرات ولا راه تبدلت سوروبا ولا راه تعدلت الاوراق ولا اي حاجه راه تسكرت يعلمها ربي سنات الحوايج ما تنتيكان تلا الاستشاره تبعت الاستخاره الاستشاره ما استيكان استشرت يتباب الحاجه يعني درت تخدمت فتو سقسا ميدني خدمني من البلاصه التجاره ولي سكني التجاره سقساتني هاكي خطيوت الخبر صحاني درت تزغت كرا البلاصه سقسا ميدني كيزدغنين فهاد الدرك كيتسغت درت تزغت كرا الطوموبيل سقسا ولي الزنزانين السائق الطوموبيل اللي خلات الثقه تريت دو تسجلت كريات سقسا ميدني تسنين يعني ارسقسات يدبو تجربه ولي دارت لا تجربه غير ميدانا تريت تزريتي كرا المرضى سقسا طبيبا كل ما خلا كرا الحجره تسكرت سقسات يدبو الاختصاص اختي ديال الاستشاره راه تمشي ورد راه تسقط كرا نفوناس ماشي تسقط سمسار الطوموبيلات هو راه تسقط سمسار نفوناسين راه تسقط كرا القاع راه تسقط ولي سكاني القاع ولي كتسقط ولي تعدل الاورديناتورات راه تعدلت الاورديناتور ماشي داروا دا كل اللي انا اخضر سقطت غير خضرت انت الاورديناتور تسقط بو الاورديناتورات حتى ديال الاستشاره راه تمشي ورد تاتيني راه تمشي ورد ديت باب الاختصاص النقطه اللي زوين النقطه تسناتي قالت الاستخاره علاش اللي غيسكر ربي الاستخاره تزال سنات الركعات نيت كيسنت اللهم انك الرسول صلى الله عليه وسلم الحديث انك اذا هم كيقول الا الهم خرا كيقول هم باش يسكر كل الحاجه اي سيقل ولا يتيهل ولا يخدم ولا يزنز ولا يصغ انك اذا هم غير هم الا كيقول الا كيسكر الهم احدكم بالامر يسكر الامر فليركع ركعتين من غير الفريضه اي زال سنات الركعات ماشي تيل الفريضه ثم ان اللهم اني استخيرك ارستني يا ربي كينا يقال العليم كينا يقال الحكيم استخيرك بعلمك كينا يقال العليم واستقدرك كي يدري قال القادر قالت القادر تسكت الحاجه كي قال القادر تسكت الحاجه
واستقدرك بقدرتك. اشكون القدره نربي قوه في كل ميلان. القدره نربي داك تدبري الخدمه، القدره نربي لك تدبري الابتهال، القدره نربي لك تدبري تالو القدره. عرفتني؟ واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم. راك طلب غمس الفضل اللي قال العظيم، الفضل نربي الا تكون ما تريد، الخزائن ربي عمرهم تكون ما تريد. واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر. هان كيتصدر نكور صدار، كيتصدر السيده اغرا ستيهل غايقيس تقتل الخير. نكور صدار تصدار تاي تقتل خدمت الخير. نكور صدار تصدار تاي تصدار نكور صدار. فانك تقدر ولا اقدر. نكور صدار. وتعلم ولا اعلم. كيتسنت نكور السنغ المستقبلينو كيتسنت سيدي ربي نكور السنغ المستقبل ما كيس الا والسن كما يحضر صباح كيتي السن. وتعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب. كاين يسن الغيوب نكون ميلان. ارتنيت المدينه. اللهم ان كنت تعلم يا ربي اختسنت كي ان هذا الامر تسموت الحاجه اللي دارك لان يا ربي اختسنت الاتهالات يغد روايات يسيقسني لا الخير اتني التويت يغي يقسني لي الخير خير لي في ديني. اختسنتي تيقسني لا الخير غدوني تينو غديني نو في ديني ومعاشي المعيشتينو وعاقبة أمري بعد الموتينو فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. يا ربي تقدرت الأمر تسرتيات التسر ثم بارك لي في سورة تقديس البركة. فاقدره لي يا ربي تقدرت أرقزة ويسره لي تسرتيه باش تتهلغ ثم بارك لي فيه تقديس البركة. يا ربي تقدرت تجاريا ثم تسرتيات ثم تقديس البركة وبارك لي ثم بارك لي فيه. زر أركس دبار أطلب ربي هذاك تقدر ثم يسركت ثم يقيس البركة ثم رستنيت العكس. وإن كنت تعلم واختسنت أن الأمر تموت الحاجة اللي دارك لان أن هذا الأمر يقي الشر الدينينو لا فلا يفوق تفرقتا لا فلا تفوق الدينينو لخدمتا لا فلا تفوق المال لا فلا يفوق الدينينو البيرمياد لا فلا يفوق الدينينو الدنيتينو ومعاشي وعاقبة أمري بعد الموت لا فلا يفوق فاصرفه عني يا ربي. التين كي تستيت واصرفني عنه. التين تستيت انت تستيتي نكي يعني انت انا كتسقايا غير كي تسقايا اركازا ديالك تسقايا نكي كتسقايا الخدمه ديالك تسقايا نكي سكن يعني واصرفه عني وقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. يا ربي يغن تستيت الحاجه يعني تستيتي نكي سيد قدرت المدينه غير اللي غير الخير ثم تستردو تيسرس زر حتى غا كيقدر بك الحاجه كي اللي هاد اللور تريد اختنا داك يقدر ان ارستنيت ثم رديني به. يا ربي تسردوت ادردوخس الحاجيات ادردوخس السكنيه ادردوخس التمغارته ادردوخس الخدمه. حتى اللي كان صلاه الاستخاره اشتو كانت سكرت فتوتي المدينه تكون تسولتني تلا داري العكس صافي زي يكون في جيت فوق عيونك. اجل خيرا ربي قال العالم انت قال القادر انت نايم يسن معاك الا الخير تتكون واللي سكرن غير شكون لنا الفيديو وانا تسكرن والرسول لنا الا داري العكس اريد تما غيسكر ما يفولكين يجي نجهد نس اما ياكس اللي تيصغر تروانس اما غيخدم اما غيتهل اما غيما يغزي فوق الحاجه اللي وريري انك الا قيس الخير ربي يسن يغزت فوق الحاجه اللي راه يشكر ربي حمداس هو ضرب الداي في الجيج غيكين الدنيا ولا عليه خرت كل ما يسوق عن ريتيني الا قيس الخير يزري الطوبيس الا قيس الخير تسقلت ختاني الا قيس الخير وتسقلت الا قيس الخير تسغي الطوموبيل الا قيس الخير وتسغيتي الا قيس الخير يحيى واد الدرينا الا قيس الخير يموت حتى يرحم ربي كل جميع المسائل صغير تدوار نفميتي الا قيس الخير الا قيس الخير الا قيس الخير في الجيج هو دايقان غير هاد الايمان اموم الحقيقي غدا التيكان يختقيت غيكا هن بدات في الجيش ولا دارك الاعصاب ولا دارك المشاكل ولا دارك التكرار الحاجه علاش اشكو كل المسائل تسنتي تزكيز نسوف ربي سبحانه وتعالى هو دايقان الايمان يقدر كلا الايمان رد في الجيش غدونيت ولا اللي خرت يقدر كل الايمان كل المسائل تبان تعكسنت كل المسائل الدنيا كلها تبان تعكس اتدوتي المدينه اللي تسحار ندير بوردوقيار اللي سكريان راه كيفكوا العكس انت كرا العكس ولا داك تيفكوا حتى انا بلا ربي سبحانه وتعالى واش كنديو الفيديو والناس يتصنت يسكرش جيم يبارطاجي تستفد من الدنيا ظني كل عام ربي ردوا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.